أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ قل أعوذ برب الفلق. برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق. من شر ما خلق. من شر ما خلق. ما خلق. من شر ما خلق. من شر ما خلق. من شر ما خلق. من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر غاسق إذا وقب. إذا وقب. ومن شر غاسق إذا وقب. إذا وقب. ومن شر غاسق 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 إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. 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 ومن شر النفاثات في العقد.
ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد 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 ومن شر ومن شر حاسد حاسد إذا حسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد